السلام عليكم. في حاجات كده بتبقى هستغلها فرص ان انا اوريها لكم. يعني ايه تقسيمه مظبوطه؟ يعني ايه تقسيمه مظبوطه؟ تقسيمه مظبوطه يعني الكرنك، حركه بتاعت الكرنك مع الاتنين كامة يكونوا يعني في تايمنج واحد. بمعنى ان الكرنك مثلا ما يبقاش مقدم عن الكامة، بحيث ان الكامة يبقى مقدمة، فهيحصل لما يجي يحصل عملية الكبس عشان الحرق يتم هيبقى فيه زي تفويت للكامة في الضغط، ان هيبقى فيه سباب مثلا فاتح حاجة بسيطة فيهرب ضغط. فالقصة ان هو لما يجي الحرق، عملية الحرق او حركة الكامات مع الكرنك تبقى حركة واحدة، بحيث ان الكرنك بيكبس يبقى الكامات مقفولة، يبقى السبابات مقفولة، فيحصل الحرق مظبوط لما يجي يفتح، وهكذا. طيب باختصار عشان الفيديو ميبقاش طويل، يعني ايه تقسيمة مظبوطة؟ يعني الكرنك في المسمار ده بيكون خابط في الكرنك من تحت اهو، شايفه؟ حلو، يبقى انا كده عندي كرنك مظبوط. طيب الكامات، يعني ايه كامات؟ يعني لما اجي في اتنين شق هنا اهو، في شق هنا اهو، في شق هنا، لما اجي احط ديت كده اهو لازم تركب معايا صح. لو هتاخد بالك هتلاقي ان هو عاليه، مفتاح النور بتاع هتلاقي هنا اهو، بص عاليه، في فرق. طب لو جيت دي هتلاقي ان هو بص ان هو الداخله وان هو مش داخله، ده كده هو مش مظبوط، لازم يتعدل، الكامتين مش مظبوطين. طيب هنيجي هنا اهو للتروس، الترس ده شايفين العلامه بتاعت الينو دي لازم تبقى فوق هنا اهو، وشايفين العلامه البيضه دي، العلامه البيضه دي لازم تبقى فوق هنا اهو. يبقى انا عندي التقسيمه دي كامتين مش مظبوطين والتروس راكبين غلط. الترس ده ما ينفعش يبقى كده، مش هيشتغل صح، ده قصه تانية خالص، هيبقى له فيديو لوحده نشرحه وهنفكه وهنوريه بيشتغل ازاي والكلام ده كله. التقسيمه دي كده اهو كلها على بعضها من اول التروس بالكامات، كل ده بايظ، كل ده هيتفك ويتعدل تاني. السلام عليكم.